بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلانا يا رؤوف. لبيك واكرم لبيك وأن يبعث القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك